السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا فتحا في القول وشرحا في الصدر ونورا في القلب وتوفيقا عند مواقع العمل. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. منورنا ومشرفنا في ورشة عمل جديدة مهمة جدا جدا، نسائية جدا جدا، بعنوان AI for Busy Mothers. معاكم دكتور أحمد الجويلي، ولو بتشوفني لأول مرة فأنا من الصيادلة المهتمين بمجال الذكاء الاصطناعي وتحديدا شات جي بي تي وكيفية استخراج الكنوز منه أول بأول زي ما هنشوف النهاردة إن شاء الله. فالورشة مكونة من جزئين. الجزء ده هيكون عبارة عن 5 تطبيقات على مدار ساعة، ساعة وربع بالكتير إن شاء الله، بشكل عميق واحترافي. والجزء الثاني هيبقى 5 تطبيقات أخرى إن شاء الله يتم نشرهم للمهتمين فقط بشكل مدفوع الأجر بعد أسبوع من الآن، بالشكل اللي حضراتكم هتحددوا قيمته بعد ما نخلص النهاردة إن شاء الله. في نهاية اللايف انتوا اللي هتقولوا من البداية كده تتوقعوا الميزانية او القيمة المناسبة للي هتشوفوه علشان تحضروا معانا ان شاء الله الجزء الثاني كمان، تبقى قد ايه. هناخد الافريج بتاع الكلام اللي هتقولوه وهو هيبقى ان شاء الله القيمة بشكل لا يتغير باذن الله. يفضل ان حضراتكم تكونوا موجودين معانا على اللابتوب علشان تقدروا تطبقوا معانا وتاخدوا سكرين شوتس وتاخدوا هنتس للي هنقوله دلوقتي باذن الله. احنا هنتكلم في 10 تطبيقات موجودين قدام حضراتكم دلوقتي على الشاشه، وهنخلي يتم الاختيار منها عشوائيا علشان نشوف مين الخمسه او ايه الخمسه اللي هيتموا مناقشتهم النهارده ان شاء الله، والباقي هيبقى مناقشته ان شاء الله يوم السبت القادم. وعلى مدار الاسبوع هيبقى فيه حجز للجزء الثاني من الورشه لانه مش هيكون منشور بشكل عام بإذن الله. مع البداية حابب أشوف كالعادة في التعليقات 3 أنواع من الأرقام، يا إما رقم 0، يا إما رقم 1، يا إما رقم 5. 0 لو أول مرة تشوفني بتكلم النهاردة عن ال AI أو شات جي بي تي. 1 لو شفتني بتكلم عنه قبل كده ولكن لسه مفيش عندك اكاونت او مفيش ممارسة عملية بنفسك للذكاء الاصطناعي تحديدا شات جي بي تي. 5 لو احنا محترفين وبقالنا فترة طويلة جدا او قصيرة بس يعني ايه، جربنا ايدينا واتفرجنا قبل كده على محتويات خاصة بينا او اقتنينا الاي اي باندل بتاعتنا واشتغلنا بايدينا داخل الذكاء الاصطناعي. هايل هايل. الغالبية العظمى 0 أو 1، وفي حتى الآن 3 أو 4 كاتبين 5. هايل ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ده كلام مشجع جدا جدا. أنا يهمني إن كل اللي موجودين معانا النهاردة إن شاء الله يعني يتفاعلوا، لأن اللي هنقوله بفضل الله في نهايته هيبقى فيه جايزة للمتفاعلين فقط إن شاء الله. الجايزة دي هتكون للمتفاعلين فقط إن شاء الله. كويس أوي. زي ما بنقول عندنا 5 تطبيقات النهاردة و5 الأسبوع اللي جاي. مع كل تطبيق هيبقى فيه تip جديدة بإذن الله. وعلى هذا بناء على الأرقام اللي أنا شايفها دلوقتي قدامي في الكومنتس هنحاول قدر الإمكان إن المحتوى يكون مناسب لكل المستويات، مع أن الناس اللي متابعاني من قبل كده عارفين ان احنا مهتمين بقصة ال AI من اكتر من 2-3 وقدمنا بفضل الله بندل كاملة مكونة من 4 ورش. البندل دي تعتبر، لو انا بتكلم على ال AI وكأنه سواقة عربيات، فالبندل دي تعتبر اني اعرفك على الدركسيون والفتيس وازاي تدور العربية. النهاردة بمنتهى البساطة احنا هناخد غرز ان شاء الله. هنتعلم ازاي نخش سباقات فورمولا 1. هنتعلم ان شاء الله مستوى ادفانسد من الاي اي، بيسموه احيانا اي اي ويسبرنج، او مستوى متقدم في البرومبت انجينيرنج او في كيفية تطويع شات جي بي تي
لصالحنا بإذن الله. فنرجو من ربنا سبحانه وتعالى انه يفتح لنا ابواب فضله وتوفيقه. وبعد قليل ان شاء الله زي ما كل شويه بعد كل تطبيق هشوف من حضراتكم ده بالنسبه لكم مفيد ولا لا، تطبيقي ولا لا، قادرين على انكم تستفيدوا بيه ولا لا باذن الله. نبدا بسم الله ونشوف اول حاجه هنتكلم فيها. ممكن تبقى ايه؟ عشوائيا. بسم الله. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أول حاجة هنتكلم فيها إن شاء الله هي ستوري تيلينج. ستوري تيلينج هو باختصار مهارة الحكي. مهارة الحكي تعتبر من الحاجات اللي احنا بادئين بيها النهاردة كده مسح زور. وخليني أقول لسيادتك إن ال AI أو تحديدا شات جي بي تي ممكن يخلينا أساتذة في الحكي، أساتذة في التربية بالحكي. أنا عن نفسي بشكل شبه يومي قبل النوم لازم أحكي لابني قصة من وهو عنده سنة لغاية النهاردة بفضل الله. القصة دي بتعمد أن يكون جواها مورال، جواها شيء أخلاقي أنا حابب أن أنا أزرعه فيه. ممكن الكلام ده يبقى بالنسبة للناس خلاص بيتعمل الحمد لله والشكر لله، ولكن النهارده هناخده لمستوى مختلف. زي ما حضراتكم هتشوفوا بعد شويه انا كاني هبقى بروفيشنال ستوري تيلر باذن الله، وهعلم حضرتك وحضرتك ازاي نصيغ القصه بشكل مفيد جدا جدا، وكمان ما يبقاش فاضل لنا الا اننا نقراها. فلو حضراتكم ده بالنسبة لكم يعتبر شيء مفيد، يا ريت تكتبوا لنا دلوقتي 8 في التعليقات. ده رقم 1. رقم 2 اللي هنحاول ان احنا نعمله ان احنا هننقل ستوري تيلينج كمهارة من البيزك ليفل الى الادفانسد ليفل ان شاء الله، علشان الموضوع يتحول بالنسبة لنا الى ممكن شكل ممكن نجيب منه فلوس زي ما هتشوفوا بعد قليل ان شاء الله. خلينا نبدأ بسم الله ونقول ببساطة شديدة جدا pretend to be a professional storyteller. أول حاجة بتعلم مع حضرتك دلوقتي إننا نعملها مع شات جي بي تي هي إني أديله رول، أخليه يتقمص شخصية، يتظاهر بإنه بيشتغل في مهنة معينة أو له زي مجال معين بيشتغل فيه. فستوري تيلر هو الشخص الحكاء، هو الشخص اللي بيقص القصص. حلو كده. أنا باختصار هقول له بمنتهى الوضوح أنا عايز منه إيه. I want you to give me a story to give it أو to tell it to my 10 years old kid about bravery، عن الشجاعة مثلا. خلاص. knowing that أو ممكن نخليها make it very fancy with a happy end، وخلي الستوري imaginary story، an imaginary story، وخليها authentic يعني مش موجودة في أي حتة تانية خالص. خلاص. ده باختصار شديد جدا. ارفع الفيديو فوق عشان مغطي على الكلام. حاضر. انا ممكن اخفي نفسي خالص لو عايزين علشان الكلام يبقى اكثر وضوحا. اهو الحتة دي ان شاء الله مش هيبقى فيها كلام كتير بإذن الله. تمام. قلنا تاني pretend to be a professional storyteller. I want you to give me an imaginary
authentic story to tell it to my 10 years old kid about bravery. Make it very fancy with a happy end. اوكي، ده من الحاجات اللي احنا باختصار عايزين نبدأ بيها، وممكن اننا نغير فيها زي ما احنا عايزين، زي ما هتشوفوا حالا. لو ضغطنا انتر بسم الله، بدأ على طول القصة. Once upon a time in a far off land there was a small village nestled in the heart of a dense forest. This village was protected by a group of brave knights. وهكذا. القصة محترمة جدا جدا، و انا دلوقتي لاحظت شوية حاجات، طبعا انها بالانجليزي، وثانيا انها قصيرة شوية. فكل اللي هنعمله ان احنا هنقول له هنزود بقى make it longer in 50 قصدي 500 words. زودها الله يكرمك شوية، او اعمل لها expansion، طولها خليها في 500 كلمة. طبعا بمنتهى البساطة راح منفذ على طول once upon a time. هايل جدا. لسه احنا كل ده بنسخن. طبعا القصة دي مفيش زيها، يعني هو اخترعها حرفيا دلوقتي، ألفها at once، وممكن بمنتهى البساطة نعمل عليها تعديل تاني دلوقتي. كل ده هو عمال بيكتب. لو وقف في النص فقط نكتب له اهو زي ما وقف دلوقتي كده، نقول له continue from where you paused. كمل من حيث وقفت. شغال اهوت عادي خالص، مفيش اي مشكله. هو احيانا بس ايه بيشرق كده في النص. جميل. كل اللي فات كوم، ولسه ان شاء الله في مزيد من الابهار ممكن يتم ببساطه عن طريق اني اقول له دلوقتي هو كده خلاص خلص الحمد لله. please translate the story into Egyptian Arabic. ونكتب العامية المصرية so as I can read it to my kid. ترجم يا ريس إلى العربي من أول وجديد. هو دلوقتي اللي بيعمله باختصار إنه بيحول اللي كتبه بالإنجليزي إلى اللغة العربية، بس أنا ملاحظ إنه كاتبها بالفصحى، فبرضه مفيش مشكلة. ممكن نقول له stop generating ونكتب له كده slang Egyptian Arabic علشان يبقى أوضح له إنها بالعامية المصرية. اهو كده غيروا بقى بالعاميه المصريه. قبل ما نبدا القصه لازم تعرف ان الناس اللي كانوا في القريه دي كانوا جماعه قويه، وفيها رجاله بيحموهم من اي خطر جوه الغابه اللي حواليهم، وهم كانوا بيتميزوا بالشجاعه والاثار وهكذا. جه تنين ضخم وشرير القريه زي ما حضراتكم شايفين ما شاء الله، وبرضه لسه مسميه أليكس وهكذا. زي ما انتم ملاحظين الدنيا شغاله عادي خالص ما شاء الله لا قوه الا بالله. وكل ده بالمناسبه انا بتكلم على شات جي بي تي 3.5 مش شات جي بي تي 4. ده بمنتهى البساطة يعتبر أول تطبيق عملي بنتكلم فيه النهاردة لشات جي بي تي 3. كويس؟ احنا لسه ما قلناش أي حاجة. اللينك بتاع البرنامج يا جماعة هو زي ما حضراتكم شايفين فوق كده، شات، هكتبه لكم في التعليقات اهوت، chat.openai.com. اوكي. نسخة التليجرام يا دكتورة هبة ضعيفة جدا جدا بالمقارنة باللي احنا بنعمله دلوقتي. كويس. فعلشان كده يعني لا نود ان حضرتك تستخدميها لانها مش هتكون مفيدة خالص. طيب اللي حصل دلوقتي هو ان انا كل يوم بالليل ممكن ادي شات جي بي تي امر زي ده واقول له اديني قصة بخصوص حاجة معينة
بخصوص خلق معين، ممكن اديله حتى زي ما بيقولوا كده وكأن فلان هو اللي كتبها. اوكي، يعني ممكن نرجع تاني بالشكل ده فوق خالص واقول له use مين مثلا من المؤلفين الاجانب، تولستوي مثلا، هو كان اسمه تولستوي، انا عايز اتاكد ان اسمه هو ده تولستوي، ليو تولستوي. انا عايز استخدم التون بتاع ليو تولستوي، تون يعني استخدم طريقة ليو تولستوي. سيف اند سبميت. دلوقتي هو اداني قصة مختلفة تماما عن القصة الأولانية دي بمنتهى البساطة، لمجرد ان انا قلت له بس ايه، تقمص شخصية ليو تولستوي وهو بيعمل ستوري تيلينج قبل النوم. كويس، وده يعتبر كده ايه يعني مبدئيا حاجة زي ما بيقولوا مسح زور. not available، ما هنتكلم في حكاية not available دي ما تقلقوش، وهنقول المواقع الشبيهة ايه بإذن الله، ما تقلقوش برضو بإذن الله، احنا مع بعضينا. خلاص، ده باختصار شديد جدا يعتبر أول تطبيق من التطبيقات اللي حابين النهاردة إننا نتكلم عنها كأمهات عايزين يربوا عيالهم من خلال القصة، من خلال القصص، على مورال معين أو على خلق معين. ممكن طبعا نشيل بقى البريفري ونحط جنراستي، الكرم مثلا، ممكن نحط صلة الرحم وهكذا. فأنا عايز أعرف من حضراتكم دلوقتي رأيكم المبدئي في حاجة من اللي انتوا شفتوها دلوقتي، هل هي مفيدة وتطبيقية؟ بالظبط كده دكتورة رنا، احنا لسه يا دوب بنسخن بالظبط كده، حاجة آخر جمال. قولوا لنا في الكومنتس دلوقتي هل مفيد وتطبيقي ولا زي قلته حتى الآن. اوكي، علشان هوب على طول نخش على رقم 2، وهي اللي لسه هنعرفها. انا عن نفسي لسه ما اعرفهاش، يعني هنختارها مع بعض دلوقتي عشوائيا باذن الله. احنا حرفيا دلوقتي اتعلمنا حاجتين. رقم 1 ان التواصل معاه بالانجليزي اهم او افضل. رقم 2 انه قادر على الترجمه للغه العربيه وحتى العاميه المصريه. هايل هايل جدا جدا، ما شاء الله. شكرا لكل الناس اللي بتقول مفيد، حلو، جميل، رائع، الحمد لله والشكر لله. شكرا جزيلا لكل المتفاعلين، هايل جدا. ده يعتبر التطبيق رقم 1 اللي هو ستوري تيلينج. تعالوا مع بعض نشوف الويل اوف نيمز هتختار لنا ايه نتكلم عنه تاني. بسم الله. السكند ابلكيشن اللي حابب ان انا اناقشه مع حضراتكم النهارده ان شاء الله، ايوه، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، مالتي تاسكينج. هايل هايل جدا جدا، حاجه من الحاجات اللي كنت حابب ان انا ابدا بيها بصراحه. ده مهم جدا على فكره. كل اللي احنا بنقوله دلوقتي ده مش موجود على اليوتيوب، يعني بفضل الله، سواء طريقه الشرح نفسها اللي احنا بنتكلمها او القصص اللي موجوده اللي احنا جبناها دي مش موجوده على اليوتيوب، واللي جاي بقى ده من رابع المستحيلات انه يكون موجود على اليوتيوب. فدي من الحاجات اللي حابب ان انا اشير اليها دلوقتي باذن الله. هايل جدا. تعالوا نخش على مالتي تاسكينج. كام حد من حضراتكم حابب ان يومه ما يبقاش 24 ساعة ولكن يبقى 72 ساعة؟ لو حضرتك او حضرتك من النوع ده، اكتبوا لي دلوقتي في الكومنتس 72، واعملوا منشن لواحد او واحدة من اللي ممكن يكون حابب انه يبقى عنده نفس الامنية دي. خلاص، 72 ساعة خلاص، وجنبها كده يا ريت نعمل منشن لحد من الحبايب اللي ممكن يكون محتاج هذه الخاصية. علشان دلوقتي بمنتهى البساطة هنعمل كده، اي حد كاتب 72 بس انا ولا اعرفه، انا عايز 72 وجنبها منشن، هو ده هايل. ان شاء الله يكون عامل منشن لنفسه باذن الله، ولكن يعني ايه، يهمني زكاة العلم، ان احنا يعني نوسع دايرة المعرفة اللي بتتم دلوقتي ان شاء الله، لان انا ما يخلصنيش. بالظبط طبعا يا دكتوره ساره، الله يفتح عليك، ده اللي هنعمله بعد قليل ان شاء الله في البيرنتنج، سواء النهارده او المره الجايه.
هايل. شكرا لكل الناس اللي كاتبه 72، اشكركم شكرا جزيلا. هايل، انا فخور بيكم والله. تعالوا نخش مع بعض على ازاي اكون مالتي تاسكر. نرجع مرجوعنا تاني ونعمل نيو شات ونقول له you are a professional أو pretend to be a professional time management coach أو expert أو specialist، خليها specialist. I want you to give me a tabled schedule for my routine day based on my personal information. I need it to be compatible with my interests and daily work. So please ask me 20 different questions about my actual daily routine before suggesting your advanced schedule. Knowing that I am an Egyptian mother, wife with 3 kids. اوكي، زي ما حضراتكم شايفين انا بكل بساطة بتعلم دلوقتي المهارة رقم 2 او 3 في التطبيق رقم 2، وهي انه قبل ما يديني الاجابة بتاعته يسألني اولا ويفصل الجدول اللي هيديهوني بحيث انه يكون يعني متفصل على مقاسي، كاستمايزد بناء على ال20 سؤال اللي جايين دول. خلاص، خلينا نخليهم simple questions علشان ايه، ونقول خليهم برضو one by one. one by one. بسم الله، يلا بينا. بمنتهى البساطة برضو ما فهمش حكاية one by one، مش مشكلة، ممكن نقول له one question at a time، بحيث انه كل الاسئلة دي، يا سلام يا سلام. بصوا اللي هيحصل دلوقتي. اللي هيحصل دلوقتي هو اني هو اداني دلوقتي 20 سؤال. ال20 سؤال دولت بناء على اجاباتهم هيبدأ هو يديني التايم تيبل ده. فانا دلوقتي ما عنديش وقت ان انا مع حضراتكم واحده واحده كده ابدا ارد له على ال20 سؤال، فانا هستخدمه هو شخصيا از شات جي بي تي في انه يرد لي على ال20 سؤال دول، وانا هاخدهم ارد له بيهم عليهم. هتفهموا قصدي. احنا هناخد ال20 سؤال دول كده كوبي، ونفتح شات جديد ونقول له pretend to be a busy mother from Egypt. Answer these
20 questions as you are like me. واديت له ال20 سؤال، بس محتاج ان انا يعني ممكن نقول له enumerate each answer. enumerate each answer from 1 to 20. go. يا سلام يا سلام يا سلام. على فكرة انا بعمل معاكم الكلام ده لأول مرة. انا دلوقتي بفترض ان انا واحدة ست، واللي بعمله دلوقتي اني بخليه يجاوب على الاسئله اللي هو سالها لي من شويه، لمجرد بس ان انا كاني جاوبتها، علشان اخد الاجابات دي زي ما حضراتكم هتشوفوا واديها له كده في الشات التاني اللي كنا فاتحينه منذ قليل. ادي اجاباته اهي، خلاص. ونروحوا للشات اللي كنا عاملينه. ادي الاسئله اهي يا جماعه، لو مركزين اكتبوا لي مركزين، خلاص. ادي الاسئله بتاعته هياها، يا رب تكونوا واخدين بالكم. هاخد الاجابات اللي انا المفروض ان انا جاوبتها بنفسي واحطها هنا كده، خلاص. وانا كده اخدتها كوبي بيست، واروح ضغط انتر. اللي بيحصل دلوقتي انه قال لي thank you for sharing this information with me. بناء على الكلام ده ادي customized time management schedule that will help you to make the most of your time each day. خلاص. ادي من اول المورنينج، من اول الصحيان الساعه 6 الصبح استيقاظ، بعد كده 6 وربع تيك شاور، 6 ونص نصحي العيال، الساعه 7 نحضر الفطار، وهكذا. خلال اليوم بقى الورك داي اهوت من الساعه 9 للساعه 5 وربع، بعد كده الايفنينج اهوت، بعد كده الويك اندز، حتى ما ننساش الويك اندز، وهكذا. وبعد كده علشان نعمل اوبتمايزيشن اكتر، ادي شويه نصايح اضافيه علشان ممكن ايه دي تساعدنا اكتر، ان احنا مثلا نحضر الوجبات ان ادفانس، نظبط حكايه التنظيف المنزلي مثلا في ايام معينه خلال الاسبوع، او ونحط كمان رياليستيك اكسبكتيشنز، ما نحطش مثلا واجبات اكتر من اللي احنا عايزينه. طيب احنا ممكن بقى نقول له ايه؟ in a table form please. يلا بينا. ادي اللي بيحصل اهوت. انا عايزه اعمل الكلام ده على هيئه تيبل، خلهولي باختصار تيبل. ادي التايم وادي الاكتيفيتي. يا سلام يا سلام، انا منبهر. شكرا جزيلا. thanks a lot, you are awesome. حبيبي تسلم. هايل جدا جدا. اللي انبهر حتى الآن يكتب لي انبهرت، اللي انبهرت حتى الآن تكتب لي أنا انبهرت. طبعا الأسئلة اللي احنا سألناها من شوية، ال20 سؤال دولت، لما حضرتك بتجيبيهم بقى بنفسك أو بتكتبيهم بنفسك، بيديكي حاجة تناسب يعني اختياراتك. طبعا الحمد لله انبهرت حقيقي، الحمد لله. ممكن يعمل مايند مابس، يا دكتور ريم بطريقة دقيقة شوية. هايل الحمد لله والشكر لله. انا كبهير انبهرت، الحمد لله والشكر لله. كل الكلام ده بالمناسبة ارجو انه يكون، لا هو ان شاء الله ما يكونش مخيف باذن الله. يعني شكرا جزيلا لكل الناس المنبهرة، الحمد لله والشكر لله. ده يعني يفرحني ان احنا الحمد لله ماشيين صح، واننا بنقدم لكم اللي حابين انكم تحصلوا عليه. ممكن الكلام اللي فات ده ممكن نعدل عليه، بحيث ان احنا نقول له معلش انا عايزه ازود انتاجيتي، يعني to increase my productivity. اوكي. و ده ممكن ببساطة يتم ان شاء الله. يعني ده يعتبر الهوم وورك بقى بتاع حضراتكم باذن الله. طيب حكاية الانجليزي هنحلها في الابليكيشن اللي جاي ان شاء الله. شكرا جزيلا لكل اللي انبهروا، اشكركم والله، جزاكم الله كل خير. زي الفل. هايل، عملته اليوم الصبح، هايل جدا جدا يا دكتورة دينا، ما شاء الله. هنتكلم حالا في حكاية الانجليزي باذن الله في التطبيق القادم ان شاء الله. كويس. اشكرك يا دكتورة نهى، اشكرك شكرا جزيلا.
انا عن نفسي بصراحة حكاية الاعتماد عليه فظيعة. نكتب مستوى الانتاجية، ممكن نخليه يدينا ريتنج المستوى بتاع الانتاجية بتاع اليوم. يعني لما اشرح له كده اقول له طيب قيم بقى انتاجيتي هي كام في المية. ما تقلقوش لسه ان شاء الله، يا رب بس يعني الدايرة تدينا اللي انا عايزه، نمشي بشكل سليم. هايل، احنا كده خلصنا تطبيقين من 5 تطبيقات هنتكلم عنهم النهاردة ان شاء الله، و5 هيكونوا في الجزء الثاني الاسبوع القادم ان شاء الله. هايل جدا. فعلا يا دكتور علياء، انا بقيت برضو بستغرب السيرش على جوجل، وفي يعني كل فين وفين لما استخدمه حاليا بسبب شات جي بي تي. اي خدمه يا دكتور سيد، موضوع الجداول ده جامد جدا، اشكرك شكرا جزيلا. زي الفل، اللهم لك الحمد. طيب خلينا نخش على الجزء التالي ونشوف ايه اللي هنختاره باذن الله، او ايه اللي هيتم اختياره. وانا متعمد ان الاختيار يتم كده. دكتورة شاهي بتقول ابني شايفني منبهرة، بيقول لي ده من 2021. اطمني يا دكتورة شاهي، اللي جاي ان شاء الله هو نفسه هينبهر بيه باذن الله، ما تقلقيش. ممكن يتعمل عليه سيرش في البحث العلمي بطريقة معينة، مش بطريقة عادية. طبعا ممكن نحول الاكسل وسي اس في كمان. طيب تعالوا نشوف التطبيق التالي ممكن يبقى ايه. بسم الله. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ماني ميكنج، ما شاء الله لا قوة الا بالله. احنا ببساطة شديدة جدا هنبني على ما سبق ونخش على مستوى انقح من المستويات اللي ممكن تخلينا ان شاء الله نعمل فلوس من البيت باسهل طريقة ممكنة. ايوه دكتورة سارة بتقول ايوه بقى، ايوه بقى. تمام جدا. هايل جدا. المتحمس يكتب لي في التعليقات علامة الدولار، مع اني كنت عايزها تبقى المرة اللي جاية الحكاية بتاعة الماني ميكنج دي، بس نقول ايه بقى يعني، حظكم حلو ان شاء الله. ماشي، بسم الله. يا كل الناس ديت متحمسة للماني ميكنج. ماشي. امسكوا اعصابكم بس من اللي هيحصل. زي الفل، بسم الله. احنا بكل بساطة وبمنتهى يعني الابداع مع شات جي بي تي هنكلمه بالعربي المرة دي علشان نحل مشكلة الانجليزي. وهنروح على جوجل ونكتب كده جوجل ترانسليت. خلاص. طبعا حضراتكم عارفين ان انا ممكن ببساطة اكتب الكلام ده يعني مرة واحدة بالانجليزي، ولكن انا يهمني اني الغي الحاجز ده عند حضراتكم. خلاص. مبدئيا كده انا هكتب بالعربي، هو على طول هيترجم بالانجليزي. هقول له انا مصرية لديها 3 أولاد ومعي مثلا خلينا نقول 2000 جنيه. خلاص. مصري. في الأول خالص أقول له تعامل أو تظاهر بأنك financial advisor، يعني ناصح اقتصادي. خلاص. أنا مصرية لديها، تمام. أرجو منك تقديم خطة متكاملة تجعلني قادرة على مضاعفة هذا الرقم إلى أكبر رقم ممكن خلال شهر واحد. يمكنك أن تسألني 20 سؤال عن حياتي الشخصية وخبراتي السابقة ومهاراتي الأساسية التي يمكن البناء عليها في الخطة التي ستقترحها. أود
أن تكون الخطة واقعية وقابلة للتنفيذ بسهولة، وعليك أن تشرحها بالتفصيل. اللي حصل دلوقتي، لا مش لازم 20 سؤال، خلاص احنا بنتكلم ممكن 10 أسئلة بس. جميل، هايل جدا. طبعا انا عايزكم تلاحظوا للمرة المليون ان المسألة مش مسألة وجود شات وخلاص، ولكن وجود برومبت او input المفروض ان انا اقدمه له، فعلى اساسه يبدا يديني نتيجه. يعني حالا ان شاء الله تعرفوا قصدي اكتر. اللي انا عملته دلوقتي ان انا باختصار بالعربي كتبت حاجات اخدها بالانجليزي بعد ما ترجمتها باستخدام جوجل ترانسليت، وهروح في شات جديد وانسخ له الكلام ده. خلاص، ولازم في الاخر اقول له do you understand your task. خلاص، واقول له انتر. بمنتهى البساطه هيقول لي ايوه انا يعني متفهم، ولكن انا يهمني اهوت عايز اعرف I must mention that doubling your money within 1 month is a challenging target, especially with a limited starting budget. To create a realistic and achievable plan, I need to ask you a few questions to understand your current financial situation and goal. للمرة المليون هنستخدم نفس الطريقة. خلاص، ادي ال20 سؤال اهوت، احنا خلاص اتعلمنا. هاخدهم كوبي واروح واخدهم رايح بيهم الى ال personalized time management. سوري، ايوه، واروح قايل له جاوب لي على دول لو سمحت. في سيف اند سبميت. انا بالمناسبه ما قريتهمش، ما لحقتش اقراهم كويس. هو دلوقتي بيخترع لي 20 اجابه لل20 سؤال علشان نطبق نفس الفكره، ناخد ال20 سؤال او ال20 اجابه دولت كاني انا اللي جاوبتهم، ونشوف هيقترح لي خطه عامله ازاي. هايل، هايل جدا جدا جدا. اروح واخد ال20 سؤال كالعاده، قصدي ال20 اجابه، كوبي، ورايح انا بيهم الى دبل ذا ماني بلان، واروح قايل له هير از ذا انسر. احنا تعبنا معاه خالص. انتر. شكرا جزيلا على انفورميشن اللي انت بنفسك اديتيهاني. وادي الستبس to create to take the can take you to maximize your investment potential. الاول هنعمل budget plan، بعد كده هنبيلد emergency fund، بعد كده هنopen a saving account، بعد كده consider investing in fixed income securities. واو، الحاجات اللي تجيب دخل ثابت. بعد كده هنستارت investing in mutual funds، بعد كده هنconsider investing in stocks لو في عندنا اسهم مثلا. review and rebalance your portfolio، وهكذا. doubling your money within 1 month is an unrealistic goal. However, by following the steps outlined above, you can build a solid investment portfolio that can help you achieve your long-term financial goals while minimizing risks. طيب، هنا ال AI لو أخدتوا بالكم بمنتهى البساطة بيقول لي إن علشان أخلي ال 2000 جنيه 4000 جنيه في شهر واحد، ده unrealistic، يعني غير تطبيقي أو غير عقلاني أو غير قابل للتطبيق. الشاهد، أنا عايز أبشركم بشرة إن في الكارير ده هو مجال البيع الأونلاين، أو أونلاين ويب ستورز، اللي هو من الآخر كده أنا بدل ما يبقى عندي صفحة على الفيسبوك أو جروب ببيع عليه، لا أنا يبقى عندي موقع محترم. تفاصيله كلها إن شاء الله هتبقى في اللايف القادم اللي هو يوم السبت اللي جاي، وهنختار من الناس اللي هتكون حاضرة معانا يوم السبت اللي جاي إن شاء الله 10 علشان يتقدم لهم
هذا الويب ستور، يعني المحل التجاري الفيرشوال او الافتراضي، مجانا باذن الله، وندربهم عليه مجانا علشان يقدروا يبيعوا ما يشاءون باذن الله من ملابس، مأكولات، كورسات، ادوات مكتبيه، اي حاجه، خلاص، من خلال هذا الويب ستور باستخدام الذكاء الاصطناعي ان شاء الله. عشان كده انا كنت حابب ان الماني ميكنج تبقى الاسبوع اللي جاي، ولكن ده يعتبر كده هنت سريع ان شاء الله. فاللي متحمسه حتى الان من الكلام ده، او طبعا متحمس، يعني الموضوع ان شاء الله يعني من عناية الاثنين للجميع، هيبقى فيه 10 هدايا ان شاء الله. من التفاصيل دي باذن الله هتبقى ان شاء الله الاسبوع اللي جاي، علشان ده هيبقى يعني زي ما بيقولوا كده ايه، تحفيز للي هيكون موجودين الاسبوع اللي جاي. فاللي متحمسه او اللي متحمس يا ريت يكتب في الكومنتس ويب ستور، ويب ستور دلوقتي، خلاص، ان شاء الله. ان شاء الله تشرفونا جميعا باذن الله الاسبوع القادم، ولكن الاسبوع القادم الحضور مش هيكون مجانا. الاسبوع القادم الحضور هيكون بمقابل ان شاء الله حضراتكم اللي هتحددوه دلوقتي في، او قصدي بعد قليل في الكومنتس ان شاء الله، قبل ما نختم الجزء الاول من لقائنا ان شاء الله. فلكل الناس اللي كانت خلال الفترة اللي فاتت تقول لك للمرة المليون شات جي بي تي هو مجرد أداة، او بتديله دايركت برومبت، الكلمة دي غيظاني جدا بصراحة، وعليه بتاخد منه دايركت انسر، زي لما تساله كده عاصمه مصر ايه فيقول لك القاهره، شكرا انت كده الحمد لله يعني عملت المطلوب منك وخلاص. لا، الموضوع اوسع من كده بكتير. فاضل عندنا تطبيقين هنتكلم عنهم ان شاء الله، وهنحاول ان احنا من خلالهم نشوف عدد من البدائل لشات جي بي تي، لان ده يعتبر برضو احد التبس اللي حابين ان احنا نتكلم فيها. شكرا لكل الناس اللي كاتبه كلمه ويب ستور، ده يعني يديني دليل على حجم الحماس اللي موجود، وربنا سبحانه وتعالى يأجرنا جميعا خير. تعالوا نخش مع بعض على التطبيق الرابع. بسم الله. التطبيق الرابع هو كوكينج. يا سلام يا سلام يا سلام، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، هايل جدا. ببساطة شديدة، كلمة ورد غطاها، وده يعتبر أبسط تطبيق أنا كنت ناوي إن أنا أتكلم فيه بصراحة. هو إني أقول له pretend to be a professional Egyptian chef. جميل. tell me step by step how to prepare محشي. could you do that for me, as I am a new wife? Of course, I would be happy to guide you through the process of making mahshi. Mahshi is traditional. واو. يا ابن اللذينة، يا ابن اللذينة يا شات جي بي تي، انتوا واخدين بالكم ايه اللي بيحصل؟ لا كده كتير. الشيف شربيني. والله انا حبيت اعقده، انا حبيت يعني اعمل معاه ايه السليمه زي ما بيقولوا. واو واو، الراجل ما شاء الله يعني قال لنا التفاصيل خطوه بخطوه. بص بص بص. I hope this recipe helps you to make delicious محشي, and don't hesitate to ask if you have any questions or need any further assistance. واو، الراجل يعني عامل كل اللي عليه، ولا ونفسه حلو. بص بص، نفسه حلو في الاكل، كاتب بابريكا جامد.
هيجيب النفس بتاع طبخنا منين؟ صح. وانا اقول كان بيقفش عليا ليه لما اساله؟ كنت بديله الاوامر زي الحموات. دي من اجمل الفقرات النهارده بصراحه. والحله بتاعته تيفال، مظبوط يا دكتوره ساره، مظبوط. المصري بيفرض نفسه على اي حد. محشي مع شات جي بي تي والله حرام. لا مش حرام ولا حاجه يا دكتور اشرف، الموضوع بسيط باذن الله ومهتم بالتفاصيل. انا حبيت اوريكم قد ايه حجم البوتنشال بتاعه باذن الله، علشان الموضوع يكون بالنسبه لحضراتكم الواحد يبقى مش مكسوف وهو بيساله باذن الله، بس يساله صح. تمام. يعني انا ممكن دلوقتي اقول له خليهولي في جدول، هقول له طب انا ما عنديش مثلا ايج بلانت، يا لهوي انا لو سالته على فسيخ هيعمل لي يعني ممكن بلوكينج للاكونت. يا دكتوره رنا انتوا عايزين تاذوني؟ اسالوه انتوا على الفسيخ، اسالوه بالاكونتات بتاعتكم انتوا على الفسيخ، لكن انا مستحيل اعمل كده. انا اخري رنجه، اخري ملوحه معاه، لكن انا من رابع المستحيلات اقول له ممبار. جربوا. انا عن نفسي جربت في المحشي والحمد لله يعني نفع ما زعلش يعني. اوكي ممكن نساله على الملوخيه ونشوفه عارف الشهقه ولا لا. يا لهوي يا لهوي. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. طيب خير ان شاء الله. فسيخ هيبعت المصل بتاعه. يا جماعه يعني ما تضطرونيش ان انا اكتبه عن الفسيخ، يعني هو اسمه سولتد فيش، ف ما اعرفش لو كتبت له فسيخ بالعربي هيشتمني ولا لا. ما علينا، الحمد لله. اللي اقصده ان مش بس كده، لا انا ممكن اقول له انا والله عندي شويه مكونات، يعني شويه راندوم انجريدينتس، قول لي اطبخ بيهم ايه. تمام. تخيلوا معايا، تعالوا يعني نجرب ده. اوكي. ممكن نقول له هنا suggest some random ingredients of a usual Egyptian kitchen food. كالعادة أنا عايزه هو اللي يكون السؤال. تمام. طعمية، فلافل، يا لهوي لا أنا عايز الموضوع فتوش، لا أنت كده دخلت في لبنان بقى. تمام ماشي أوكي. لام، تشيكن، فيش، أوكي زي الفل. احنا كده ايه قلنا له دي الحاجات اللي موجودة يعني. أوكي أنا عايزك بقى please using some of these ingredients tell me what to cook أو prepare for today's meals أو today's هو اسمه ايه الغدا، lunch. يلا. بص. قال لي نعمل كشري. يا سلام، لا صايع ومدقدق. تمام ما شاء الله. satisfying vegetarian dish و popular in Egypt و loved by many. خلاص ما حدش يكرهه. وادي الطرق او قصدي الانجريدينتس اهي، من اول العدس لغايه المكرونه لغايه الثوم، زيت الزيتون، وادي طريقه التحضير بالتفصيل. وفي الاخر enjoy your delicious and nutritious Egyptian كشري. لا ما شاء الله صايع يعني. كويس. لسه لو ما اديناهوش صوره يا دكتور عزه، يعني حتى الان ما بنقدرش نديله صوره. اجابته مش ثابته يا دكتور محمد، ولو عملنا ريجنريت ريسبونس ممكن يدينا اجابه مختلفه تماما. تمام. لو عايزين نعمل اكله عاديه بس مكونات هيلسي طبعا او بطريقه كيتو، 100% هيفيدنا في الجزء ده يا دكتوره مي، احييكي، هايل جدا جدا. ده بمنتهى البساطه الطريقه بتاعه استخدامه في تطبيق المأكولات. اوكي كده خلصنا الجزء رقم 4. عايزين قبل الختام ندخل على رقم 5 او التطبيق رقم 5.
مصمم شات جي بي تي احساسه ايه دلوقتي بعد ما شاف المحشي؟ يا لهوي، سام التمان دلوقتي دايما بيقطع شرايينه يا دكتور احمد، اللي هو مصمم شات جي بي تي يعني، او سي او بتاع شركه اوبن اي اي. هايل جدا. طيب حذف، تعالوا نشوف فاضل ايه هنتكلم عنه النهارده ان شاء الله، ويا رب تطلع اللي في دماغي. بسم الله. يا سلام، هي اللي في دماغي. يا سلام يا سلام يا سلام، الله اكبر، يا سلام، ما شاء الله لا قوه الا بالله. كام واحد، او قصدي كام حد مننا سواء ميلز او فيميلز ممكن تبقى الميزانيه معاه بتخرم؟ كام حد ممكن تكون الميزانيه معاه بتخرم؟ لو ميزانيتك بتخرم وعايز ازاي تخليها ما تخرمش، اكتب لي بي فور بوك دلوقتي، بي في التعليقات، او ميم ميزانيه. اوكي، يعني اكتب لي بي او ميم علشان نشوف حجم الاهتمام بهذا التطبيق، ازاي نظبط البادجت بتاعتنا. هايل هايل، زي الفل. رائع جدا جدا، اللهم بارك. 10/10، زي الفل زي الفل. بتخرم مننا كلنا، الميزانية بتخرم مننا كلنا. كويس قوي، كده متفقين ان احنا الحمد لله عندنا هدف اننا نعرف ازاي نوفر، وازاي نستخدم بدايل مفيدة للميزانية. خلاص، بتبوظ من قبل ما تيجي. تمام تمام يا دكتورة رانيا، هايل، اللهم بارك. طيب، بمنتهى البساطة يا جماعة الخير، عندي نقطة مهمة جدا جدا. أول حاجة عايزين نقولها إن شات جي بي تي زي ما قيل منذ قليل آخره سبتمبر 2021. شات جي بي تي اللي قدامنا دلوقتي ده آخره في المعلومات 2021. ده معناه إن أنا لو قلت له دلوقتي بناء على الأسعار الحالية داخل مصر اعمل لي تظبيط للبادجت، ممكن يخرف، يهلوسينيت، يديني معلومات فيك مش حقيقية. طيب، احد الحلول اللي حابين ان احنا ندردش فيها النهارده ان شاء الله هي اننا نستخدم منافسه الاشد، بارد. بارد فروم جوجل، bard.google.com. المفروض انه بارد هو الاي اي موديل المنافس لشات جي بي تي، واللي بيدعي انه عارف لغايه من ثانيه واحده المعلومات على مستوى العالم كان فيها ايه. فاحنا باستخدام نفس البرومبت انجينيرنج تيبس اند تريكس هنقول له يظبط لنا البادجت بتاعتنا بناء على الاسعار الحاليه، ويقول لنا ايه اللي ممكن استغنى عنه، ايه اللي ممكن ان انا اجيبه بسعر ارخص، عن طريق مثلا 20 تيب ممكن توفر معايا في اخر الشهر رقم معين. بس لازم اقول له في الاول انا مرتبي كذا، مرتبي في الشهر كذا، انا عايزه يتبقى منه في الشهر سي برضو كذا، وهكذا. فخلينا نشوف مع بعض الكلام ده كآخر تطبيق عملي إن شاء الله قبل ما نشوف كيفية الانضمام للجزء القادم من الورشة بإذن الله. هنكتب من الصفر كده I am، أو خلينا يعني بالعربي بقى أسهل زي ما اتعلمنا. تظاهر بأنك فاينانشال ادفايزر. برضو أنا أم مصرية لديها 3 أولاد، ومعي أو مرتبي الشهري، تعالوا بقى نشيل بقى كل الكلام ده، ومرتبي الشهري هو زي مثلا 8000 جنيه، طبعا الزوج والزوجة مع بعض، جنيه مصري. أنا أود منك أن تقترح علي خطة للحفاظ على ميزانيتي بناء على الأسعار الحالية في مصر لتوفير 1500 جنيه بنهاية كل شهر، مع العلم بأن يجب أن نأكل اللحم
8 مرات يوميا، قصدي اسبوع، شهريا اقل. وزوجي مدخن شره مثلا، او مدخن بس، وانا اذهب لمصفف الشعر مرتين شهريا مثلا يعني. خلاص. تعالوا نشوف مع بعض هيقول لنا ايه. يا رب ما يشتمناش. انا كده في بارد خدت الكلام ده كوبي بيست، ونقول له انتر. بسم الله. يا ترى يا هل ترى. ادي هوت. يا سلام، هيدينا شوية نصايح في الاول. يا سلام. track your spending, create a budget, stick to your budget, cook at home more often, cut back on unnecessary expenses. بلاش مصفف الشعر اللي بتروحي له. find ways to make extra money. لا ده كده مش كفاية. نقول له bad response، وناخد نفس الكلام ده نروح نحطه في شات جي بي تي ونشوف هيدينا إجابة كويسة ولا لا. انتر. يا سلام، لا بيحلل احلى، بيحلل احلى بكتير جدا جدا جدا. يا سلام. واو. بدأ يدينا نصايح مرتبطة بالارقام اللي انا قلتها له. واو واو واو. ما شاء الله لا قوة الا بالله. I want you to give me a tabular plan for 1 week. يا الله يا الله يا الله. بص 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 هذا الإبداع. بصوا هذا الإبداع. بصوا هذا الإبداع. يا الله، أنا حاسس إن أنا يعني والله أعلق وصفق، والله أعلق وصفق. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بدأ يدينا اليوم والإكسبنس كاتيجوري أو كاتيجوري والقيمة بالفلوس قد إيه. والكلام ده بيقول لك إن هو يعني تخميني منه. واو ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أنا عن نفسي مبسوط، اللهم لك الحمد. شوية وهنعيط له فعلا. هايل هايل جدا جدا جدا. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. زي الفل. أرجو إن بكده يكون الانبهار وصل لأقصاه عند حضراتكم بشكل اللي يخلينا يعني حرفيا نبقى في حتة تانية خالص. أنا دلوقتي قدامكم هنعمل مع بعض جوجل فورم. الجوجل فورم دي حضراتكم هتملوها واحنا قاعدين مع بعض دلوقتي ان شاء الله. كنا قلنا الورشه اللي فاتت ناخد المعلومات من بارد ادق ونستخدمها في شات جي بي تي لان تحليله افضل. مظبوط يا دكتور احمد، الله يفتح عليك. ولكن زي ما شفت كده احيانا ده بيخسع فنروح مستخدمين ده. ولسه ان شاء الله الاسبوع اللي جاي هنشوف 4-5 مواقع تعتبر مختلفه وجديده واكثر قوه عما سبق ان شاء الله. حتى احنا بنستخدم حاليا شات جي بي تي 3. المره الجايه ان شاء الله هنستخدم شات جي بي تي 4 باذن الله.